السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة فن الطبخ مع كوثر، فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم طورطة ديال اوريو، كتجي غزالة بمذاق رائع وكتجي لذيذة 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 بزاف، بجينوا سهلة بزاف واقتصادية، كتذوب في الفم بطريقة سهلة وناجحة 100%، مع صوص الشوكولا اللي كيجي رائع بزاف بدون كثرة ديال المقادير. فكنتمنى تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وما تفلتوا حتى لقطة باش هكا تستافدوا. وإلا عجباتكم الوصفة فما تبخلوش عليا بلايكاتكم وتعليقاتكم اللي كتحفزني. فما طولش عليكم الفيديو، ندوزو نشوفوا المقادير مع طريقة التحضير. في البداية غادي ناخذ بول اللي غادي نوضع فيه 6 صفار ديال البيضه، وبول الثاني غادي نوضع فيه 6 ديال البياض ديال البيضه. البول اول حاجه خصو يكون ناشف، ما فيهش قطره ديال الماء هكا باش الجينواز تجي ناجحه معنا. البيض كذلك يكون بحراره المطبخ، ما يكونش بارد، واذا كان في الثلاجه فخرجوه قبل، او لا كنتم مزروبين فديروه في الماء طايب واحد 5 ديال الدقائق ومن بعد خدموا به. كنزيد ليه قبيصه ديال الملح وفاني. كناخذ الطراب الكهربائي وكنبدا نطرب الخليط ديالنا. من كيبدا يدير الكشكوشه كناخذ السكر اللي كنبدا نضيفه بالتدريج، كنضيف الكاس الاول 3 ديال المرات بالتدريج، وانا كنطرب بسرعه اللي هي مرتفعه، وكنبدا نزيد يعني كنضيف 2 ديال الكيسان ديال السكر حبيبات وانا كنطرب. من بعد ما كنضيف السكر كنتوقف على السكر، كنبدا نطرب بسرعه اللي كتكون مرتفعه وانا كنطرب ما كنتوقفش المده ديال 10 ديال الدقائق او لا اكثر، على حساب السرعه ديال الخلاط ديالكم نتوما. الاهم لينا الخليط ديالنا او لا يرجع ابيض ويرجع لشكل كريمه، يعني يرجع ثقيل كما غتلاحظوا معايا في لا فيديو. بهذه الطريقه هذه كنستمر حتى كما قلت لكم حتى كنحصل على هذا الخليط اللي كل القوام ديالو كل القوام ديالو ثقيل وعلى شكل كريمه كما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. المهم على حسب الطراب الكهربائي ديالكم، الاساسي خص الكريمه تطلع لينا بحال هكا، او البيض يطلع لينا على شكل كريمه. من بعد كنبقى نزيد صفر البيض حبه بحبه، يعني كنضيفه بالتدريج وانا كنخلط بالخلاط الكهربائي. يعني ضروري اننا ما نخلطوا ملي نضيفوا البيض شويه بشويه، ضروري ما نخلطوه بالطراب الكهربائي. هكا كتنجح معنا الجينواس بدون خميره كيماويه بدون حتى شي حاجه، غير بهذه الطريقه كيجي لنا الجينواز ناجحه وكتجي مفشفشه. يعني الريح اللي كندخلو في البيض من كنكونوا كنطربوه هو اللي كيخلي الجينواز تجينا ناجحه. هنايا من بعد ما كنكمل الطراب ديالي كنحيدو جانبا، كناخذ 2 الكيسان ديال الدقيق. هنا الكميه اللي ضفت ديال السكر هي نفسها الكميه اللي غادي نضيف ديال الدقيق. انا هنايا بما انني غادي نديرها ديال الشوكولات فحيدت كاس، حيدت منه 2 ديال الكيسان ديال الدقيق، وزدت ليه 2 معالق ديال الشوكولات المر. هكا كيعطيها واحد المذاق زوين. ولا بغيتو ديروها ديال الفاني فكذلك انا كنت حطيت واحد الطورطه ديال الفاني، فممكن ترجعوا ليها، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف او لا غادي نخليها لكم هنا فوق الشاشه. من بعد كنبدا انني ندخل شويه بشويه بالخلاط اليدوي او لا بسطاتولا، كنبدا ندخل شويه بشويه الدقيق مع الخليط ديالنا. كما كتلاحظوا معايا هنا انا راني مسرعه على فيديو وكنت قطعت منه شويه باش ما يجينيش طويل، ولكن راه كتدخلوا بشويه بشويه من الاسفل الى الاعلى، وانا كنحاول انني ندخل الدقيق في الخليط ديالنا باش هكا كنخلي الجينواز كتجي مهويه، وكنحافظ على الهواء اللي دخلت فيها في الاول كما قلت سابقا. من بعد ملي كنستمر بهذا كنكمل الخليط ديالي بهذه الطريقه هذه كما كتلاحظوا معايا، يعني حتى كندخل دوك 2 الكيسان ديال الدقيق اللي زدت كما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا، يعني بشويه بالهداوه وبشويه بشويه حتى كنكمل الخليط ديالي كامل. من بعد كناخذ واحد سباتولا غير كنحاول انني نقاد بها الخليط، واذا كانت بقات لينا شي حاجه فكنحاول انني نقاد، حيت كما كتعرفوا الدقيق فراه كيبقى في الخليط ديالنا. من بعد كناخذ المول هذا كنت درت له من تحت البلاستيك الغذائي ودرت ليه البابي الومنيوم ورق الطبخ من التحت ومن الاطراف، وكنت غطيته شويه
ب ب بالخليط. كندخلها للفرن على درجة اللي تكون منخفضة، وكنشعل عليها غير من التحت، وكنخليها حتى كنشم الريحة ديالها. كنخليها طيب، من بعد كندوز كناخد 2 ديال الأوريو، ممكن ديروا 3 اللي بغيتو. كناخد هنايا ممكن أنكم دوزوها في الهاشوار وطحنوها يكون أفضل، أولا ممكن ديروا كما درت أنا. خديت الدلاك وبديت أنني كنضربها فوق سطح العمل حتى تعجنت. من بعد كناخد الكريمة، أنا هنا درت هولالا، درتها في بول، وخديت هنايا واحد ياغورت تيكون ديال الزبادي، درت واحد أولا ممكن ديروا 2 كيعطي مذاق زوين. درت من بعد غادي نخلط الخليط ديالنا كما كتلاحظوا معايا. كنحاول أنني نحصل على واحد الكريمة اللي تكون عاقدة، يعني كنبدا نخلط. وكما كتعرفوا فهولالا ضروري خصها تكون في الثلاجة من قبل ما ديروها، ضروري تكون في الثلاجة هكا كطلع معنا بسرعة، يعني غير شوية حتى كطلع لينا الخليط ديالنا كيطلع وكتعقد لينا بسرعة. كنبدا انني نخلطها هكا حتى كتعقد لينا كما لاحظتوا معايا، فما كتاخذش بزاف ديال الوقت حتى كتكون وجدات معنا الكريمه. من بعد ما كتوجد معنا الكريمه بالطريقه كما قلت لكم، هنا ممكن ديروا مع الكريمه اي جبن بغيتو، اولا ممكن صلصه الكراميل كذلك كتعطيها واحد لوغو اللي كيكون زوين. كما كتلاحظوا معايا من بعد ما عقدت معنا الكريمه، غادي نزيد ليها كذلك هنا 2 ديال الشاصيات ديال الاوريو. كما كتعرفوا كيعطيها واحد المذاق كيجي غزال، وكتجي رائعه المذاق ديالها، كيجي زوين. كما كتعرفوا فالمذاق ديال الاوريو زوين غير بوحدو، فما ادراك ملي كنديروه مع الكريمه فكيعطيها واحد المذاق اللي كيجي غزال، وغادي تعجب الوليدات. غير جربوها بهذه الطريقه، غادي تعجبكم نتوما وتعجب الوليدات. كما كتعرفوا فمع راس السنه كنبغيو نفرحوا الوليدات، كتبغي تحتفلي، مع العلم ان كاين اللي ما كتبغيش تحتفل بها، فممكن ديرها قبل غير باش تفرح الوليدات ديالها. هنا كنحاول انني ندخل الخليط ديالنا في داك الاوريو نخلطها. من بعد ما كنكمل كنخليها جانبا كما كتلاحظوا معايا. كندوز ناخذ الجينواز ديالنا، هنا ما صورتهاش معكم كنعتذر، كانت قطع عليا. كما كتلاحظوا كتجي هشيشه، كتجي رطبه. هنا كنت قطعتها، ممكن تقطعوها بالموس اولا ممكن تقطعوها بالخيط، كيبقى لكم الاختيار. من بعد كندوز انني كنبدا نسقيها. كناخذ القهوه اللي درتها فوق البوطه وخليتها غلات مزيان. كندوز كنسقيها غير بالقهوه، ممكن تسقيوها باي حاجه بغيتو. هنا الجينواز ديالنا قابله لانكم تسقيوها، واخا كتسقيوها ما كتعجنش، يعني واخا تسقيوها بزاف ما كيطرى ليها والو لانها ناجحه وجات غزاله بزاف. من بعد كندوز انني كنبدا ندير الكريمه فوق الجينواز ديالنا. كنت هنا صايبتها غير بالسباتولا، ممكن ديروها بالسباتولا ولا بمعلقه اولا ممكن تقادوها باش ما بغيتو. من بعد كندوز كنحط الطبقه الثانيه ديال الجينواز ديالنا، وكنسقيها كذلك كما قلت لكم غير بالقهوه. كنسقيها مزيان كما كتلاحظوا هنايا. واخا ما تسقيوهاش فراها رطبه وهشيشه بزاف بزاف. فكندوز انني كنسقيها، وكندوز كنوضع ثاني كذلك واحد الكميه ديال الكريمه كما كتلاحظوا معايا. لا الجينواز اللي درنا ديال الشوكولا، ودرنا كذلك المذاق ديال اوريو جا مع الكريمه، جات المذاق ديالها غزاله غزاله بزاف. من بعد كندوز كنحط الطبقه الثالثه وكنسقيها كذلك كما كتلاحظوا معايا بنفس الطريقه. وكندوز انني كنوضع طبقه اخرى من الكريمه كما كتلاحظوا معايا. كنستمر بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا. مازال ليا طبقه اخرى غادي نوضعها كذلك فوق الكريمه ديالنا، كتجي غزاله هاد لاطاغ. غير جربوها، اقتصاديه وسهله، وممكن انكم توجدوها في ساعه، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. من بعد كندوز كنحط الطبقه الاخرى او الاخيره، وكنبدا انني كنسقيها مزيان كما كتلاحظوا معايا. سقيتها مزيان. من بعد كندوز انني كنوضع فوقها كذلك طبقه من الكريمه، وكنحاول انني نقادها يعني غير بالمعلقه كما كتلاحظوا معايا اولا بسطاتولا كما قلت لكم. يعني اي حاجه ممكن انكم تقادوا بها، يعني غير حيدوا العجز وفرحوا وليداتكم. فممكن تقادوا بالادوات اللي عندكم متوفره في المنزل ديالكم، ممكن تصايبوا بها وتخرجوا منها واحد لاطاغت اللي تجي سهله واقتصاديه. يعني ممكن تحضروها في اعياد الميلاد اولا ممكن تحضروها في المناسبات ديالكم، فكتجي سهله واقتصاديه وكتجي لذيذه. الاهم هذا هو الاهم، انها كتجي لذيذه بزاف. من بعد كندوز انني كنحاول انني نقاد الكريمه ديالها، انني نقاد ليها الوجه ديالها ونقادها من الاطراف، يعني ندوز الكريمه في الجوانب ديالها
كاملين. كان يعني انا مازال كنقاد غير بالسطاتولا كما كتلاحظوا معايا، وراه كنقادها كندوزها عليها كامله. من بعد كندوز كناخذ هاد الاداه وكنبدا انني نقاد الكريمه ديالنا من الجوانب ومن الفوق، يعني باش تجي متساويه لاطارت ديالنا وتجي مقاده كما كتلاحظوا معايا. من بعد ما كنقادها بهذا الشكل هذا وكندوز الكريمه في الجوانب ديالها كاملا وكنقادها من الاطراف ومن الفوق ومن التحت، يعني ما كنخليهاش من شي جنب ما مقاداش. كندخلها للثلاجه وكنخليها حتى كتبرد وكتعقد معنا، يعني كتشد راسها ما كتبقاش دايره، باش انني تسهل عليا انني نزينها بالطريقه اللي بغيت انا. كنخليها في الثلاجه، كندوز كنحضر لاصوص اللي غادي نحتاج. كناخذ كاسرون في البدايه، كندير ليه كاس من الماء يكون عادي، كندير ليه نص كاس او لا كاس الا ربع من السكر، كاس الا نصف كاس من الزيت، وكندير 2 المعالق ديال الشوكولات المر او الشوكولات عادي. كنديرو فوق النار، من بعد ما كنحركو كنديرو فوق النار وكنخليه حتى تيبدا يطبخ. كيبدا يطبخ لينا مزيان بهذه الطريقه هذه. من بعد ما كيبدا يغلى معانا بهذا الشكل هذا وكتطلع معاه الغاليه، دونك فراه وجد معانا. كنحيدو من فوق النار بهذا الشكل هذا. كنزيد ليه بديل الشوكولات او الشوكولات هذا مربع، زدت 6 ديال الحبات ديال الشوكولات، او ممكن تضيفوا اي شوكولا عندكم فهي في الكافيه. كنبدا نحرك وهي سخونه مزيان باش كيذوب معنا الشوكولات، وكنحركو مزيان. من بعد كنخليه جانبا حتى كيبرد. من بعد ما تبرد عفوا، كنحصل على واحد الصوص في هذا الشكل هذا. كيجي القوام ديالها رائع وكتجي لذيذه بزاف. ممكن تزينوا بها لاطارت، ممكن تزينوا بها الحلويات ديالكم، ممكن تزينوا بها الكيكه اللي بغيتو. كتجي غزاله وكتجي لذيذه وكتجي رائعه. هاد لاصوص اقتصاديه. وممكن بدل الماء ديروا الحليب، كيبقى لكم الاختيار. هنايا من بعد ما بردات معنا لاطارت ديالنا والكريمه ديالنا حتى هي بردات، كندوز كنوضعها وكنبدا انني نشكل به واحد الدميعات فوق لاطارت ديالنا بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا. وكندوز انني نزينها من الوسط ديالها، كنحط الكريمه في الوسط ديالها. ممكن هنايا يعني تغطيوها كامله بلاصوص ديال الشوكولا، ممكن تزينوها باش ما بغيتو، كيبقى لكم الاختيار. انا هنايا حاولت انني نبارطاجي معكم هاد لاطارت اللي هي سهله وفي المتناول واقتصاديه وهكا. فممكن انكم ديروها مع الوليدات ديالكم وتفرحوهم في اعياد الميلاد او لا في اي مناسبه بغيتو تجربوها. فكتجي سهله وكتجي لذيذه بزاف. هنا من بعد ما وضعت الكريمه ديالنا او لا كريم شوكولا، كندوز انني كناخذ بوش كندير فيه كندير فيه الكريمه، وكنبدا ندير واحد على شكل وريضات من الفوق هكا، غير كنزين به. وكناخذ الاوريو، هذاك العلبه ديال الاوريو اللي كنت خليت من بعد، وكنبدا انني نقطعها على جوج وكنحطها في الفوق ديال لاطارت ديالنا. هاد الزين اللي هو آه عادي. كنتمنى انه ينال الاستحسان ديالكم، وإلا عجباتكم لاطارت فكنتمنى انكم تجربوها. فانا ما غاديش تندموا عليها، فكتجي سهله وكتجي زوينه بزاف. والاهم انها كتجي اقتصاديه. وشوفوا معايا كتجي غزاله، كتجي من الداخل رائعه بزاف، وكتجي رطبه والمذاق ديالها ما نقولش لكم عليه، كيجي غزال بزاف. فكنتمنى انكم تجربوا هاد لاطاغ ديال اليوم وتنال الاستحسان ديالكم. كنتمنى ان السنه الجديده تدخل علينا بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتو يا رب. والى فيديو اخر ان شاء الله. باي باي.